'Cause I can't make you love me if you don't. You Hey guys، كيفكم كلكم؟ حبيت اعملكم بهذا الفيديو look لبريانكا شوبرا، هي Indian celebrity. حبيت اعملكم هيدا ال look لانه هي she's very beautiful وكل her look smoky، فكتير كنت حابة اعمل شي smoky على my channel، وبنفس الوقت her look كان كتير حلو فقلت بعملكم اياه. Tell me no lies. Just hold me close. Don't patronize. 'Cause I can't make Already عملت priming ل my lids، يعني على الجفن. مثل ما بتعرفوا عادة بحط concealer، ورح اخذ هيدا ال eyeshadow اللي اسمه baby face، وهو هيك لون شوي بيج، ححطه على كل الجفن بس لحتى نعمله نثبت هيدا ال priming اللي عملناه هلا. Next رح اخذ هيدا ال eyeshadow اللي اسمه Kid، وهيدا حيكون transition shade، رح احطه بكل كسرة العين، وهو هيك شوي عنده شوية purple، لونه شوي purple، فرح يعطي هيك لل look smoky، رح يعطي هيك لون حلو. ال eyeshadow baby face من Makeup Geek، وال eyeshadow Kid من MAC. وهيدا ال eyeshadow كتير بحبه، رح استعمله هلا من Makeup Geek، اسمه Barcelona Beach، ورح احطه بكسرة العين بطريقة شوي دقيقة لنعطي شوية smokiness لل look. وهلا نفس هيدا ال eyeshadow Barcelona Beach ححطه على الجفن المتحرك بس لحتى هيك يكون بداية لل smoky look. وهلا رح اخذ هيدا ال eyeshadow من MAC اسمه Brown Down، وصار هيك يعني مثل ما كنتم شايفين عم بتنقل درجات درجات بالبني، بس لحتى نقدر نعمل ال smoky look تبع لل celebrity. وهلا رح اغير الريشه لريشه شوي fluffy اكثر لاعمل دمج لهيدا ال eyeshadow، ورح ادمجه بطريقه شوي هيك سحبه لبرا بس لنعطي هيك مثل سحبه لعيوننا. وهلا رح انتقل ل eyeshadow اسود من Makeup Geek اسمه Corrupt، وفيكم تستعملوا اي eyeshadow اسود عندكم، بس انا بحبه كتير لهيدا ال eyeshadow لانه اكثر واحد غامق كتير وما بيبين شوي gray، بيبين اسود اسود، مشان هيك بحبه. ورح استعمله وحطه عند الرموش اللي من فوق، وادمجه شوي شوي لفوق، يعني ادمجه شوي شوي للجفن المتحرك. وهلا رح ارجع لل eyeshadow اللي اسمه Barcelona Beach لحطه على الجفن بس لحتى نرجع نظهره اكثر. وهلا رح ارجع للريش ال fluffy، ارجع ادمج كل شيء منيح ببعضه لانه هيدا ال look كتير smoky، فانتم بحاجه انكم تعملوا كتير blending وكتير دمج لحتى يبين هيك smoky وناعم ومش انه هيك eyeshadow فوق بعضهم. وهلا رح استعمل هيدا ال eyeshadow اللي اسمه امريكانو، اللي بستعمله تقريبا ب every video لانه كتير كتير بحبه كمان. هو من Makeup Geek، ورح استعمله لحتى نزيد ال darkness والقوة السموكي بهذا ال look. ورح احطه لهيدا ال eyeshadow بكسرة العين وبال outer V، يعني الطرف البراني من العين كمان لنعطي شوي سحبة. رح نرجع لريشة blending شوي دقيقة أكتر بس لحتى ندمجها منيح ببعض. مثل ما نكون شايفين في كتير blending. هلا رح استعمل هيدا ال eyeshadow اللي اسمه نايلون من MAC لحتى نعمل highlight لتحت الحاجب، ورح احطه لهيدا ال eyeshadow كمان بزاوية العين لحتى نعمل highlight لزاوية العين. بعد ما خلصت وجهي هلا حانتقل لكفي عيوني. واذا حابين تعرفوا بدقه كيف بعمل my foundation routine مع ال concealer والتثبيت وكل شيء، اكتبوا لي بال comments، بركي ببقى بصور لكم tutorial بس هيك بدقه بس عن ال foundation routine. وحارجع انتقل لل eyeshadow Barcelona Beach، حطه على الجفن المتحرك التحتاني، وبعدين اخذ ال eyeshadow الاسود اللي اسمه Corrupt وحطه دغري بدقه عند ال lash line بس لحتى نزيد ال smokiness كمان من تحت مثل من فوق. I think I'm allergic to makeup. Every time I put foundation, my nose gets runny. وهلا رح استعمل Brow Wiz من انستازيا بس لحتى اعبي حواجبي شوي، وهي حواجبها منون كتير perfect من فوق، اكتر perfect من تحت، فبس حظبطهم من تحت واتركهم natural من فوق. وهلا رح استعمل هيدي المسكرة من Rimmel اسمها Wonderful لرموشي من فوق ورموشي من تحت. وهلا رح استعمل هيدا ال gel liner من Inglot بس لحتى احط كحلي بقلب عيني. بكل الصور اللي شفتهم لبريانكا كان كتير هيك شكلها cute و girly، فحبيت استعمل رموش هيك شوي هيك girly و fluffy و natural، مشان هيك رح استعمل Huda Beauty Samantha lashes لانه هيك كتير fluffy و girly. وهلا حاعمل شوية contouring بهذا ال bronzer من Benefit اسمه هولا. وهلا رح اعمل contouring بهذا ال bronzer لكراسي خدودي ومخاري بس ليطلعوا شوي هيك مثل بريانكا. مثل ما نكون شايفين عم بعمل contouring لمنخاري بطريقة يعرض مش يرفع، لأنه هي منخارها شوي أعرض مني، بس لحتى نعطي ال illusion إنه منخاري ومنخارها مثل بعض. وحتى عم بعمل contouring لكراسي خدودي بطريقة يطلعوا شوي لفوق أكثر، لأنه هي هيك كراسي خدودها من هون معبيين أكثر مني، بس لنعطي كمان هدي ال illusion إنه عنا apples of the cheeks أكثر. رح استعمل هيدا ال blush من NARS اسمه الميريا، ورح احطه على كراسي خدودي بس لحتى نعطي هيك مثل لون لوجهنا، لانه هي كتير خدودها على طول rosy وهيك فيهم لون مزهر، فمشان هيك عم استعمل هيدا ال blush لانه كتير بيعطي هيك مثل لون rose للخدود. وهلا رح استعمل هيدا ال highlighter من MAC اسمه Soft and Gentle، ورح احطه دغري عند كراسي خدود من هون، بس كمان لنعطي ال illusion انه عندنا كراسي خدود كبار ومثل لبريانكا. ورح احطه كمان شوي على ال nose. هلا for the lips رح استعمل هيدا ال lip liner من NYX اسمه Prune، ورح اعمل lining ل my lips بطريقة انه الشفه تطلع اكبر، لانه هي شفافها اكبر مني بكتير، فبس لحتى نكبر الشفه شوي. وبعده رح استعمل هيدي ال lipstick من MAC اللي هي هيك شوي nude brown اسمها Captive، ورح احطها بطريقة تعطي مثل stain للشفه، تعطي مثل لون كتير كتير خفيف. وبعدين لنعطي شوية لمعة للشفاف رح زيد شوي صغيرة من هيدا ال gloss من اناستازيا واسمه Metallic Rose، رح احطه بس بالنص كمان لنكبر الشفة شوي. وهلا رح اخذ كلينكس وخففها للحمرة لتعطي مثل كأنها هي كتير كتير خفيفة ومش كتير قوية مثل ما هلا هي طالعة. 'Cause I can't make you love me if you don't. You can't make your heart feel. بتمنى يكون عجبكم هذا ال look اللي هو لل celebrity ال Indian اللي اسمها بريانكا شوبرا. حبيت اعملكم شيء هيك inspired منها لانه حسيت هيك هي she's very pretty، اسم الله، كثير كثير وجهها حلو، وبنفس الوقت عندها هيدا ال makeup ال smoky وهيك، فحبيت اعمل شيء inspired من her look. So ان شاء الله يكون عجبكم هيدا الفيديو، واذا حبيتوا please ما تنسوا تعملوا like، subscribe و share، وان شاء الله بشوفكم ب my next tutorial. Bye bye guys.